خبير الإعشاب حمد العارف. كل متابعين خبير الأعشاب حمد العارف، تحياتي لكم. الله يحفظكم وين ما تكونون متابعيني الغوالي. طبعا طلب أحد الأخوة من عندي علاج السعال الديكي. طبعا فيروس السعال الديكي أحيانا ينقل من شخص إلى شخص من أثر القحة، من أثر العطاس، واكثر شيء اثر القحه. اوصي كل اخوتنا واخواتنا من متابعيني يتابعون اطفالهم ويوصون اطفالهم من كثره الاشخاص اللي وياهم بالمدرسه او الاشخاص المقربين ينتبهون من القحه والعدوى. طبعا هي كثير السبب هاي الحالات، اكو قحه ناشفه، اكو قحه تصير بها بلغم، اكو تصير عده حالات. عندك هاي الحاله او احد من اصدقائك عنده هاي الحاله، تعال يمي اعطيك علاج تقضى عليها نهائي وتخلص من القحه. بس اطلب من عندكم لايك ومشاركه واكسب لور، خلي يصعد هذا الفيديو. كثير ناس تعاني من هاي المشكله بالنسبه لاطفالها بالمدارس، وبالنسبه حتى كبار بالعمر عندهم هاي الحاله. تجيب احفظ الفيديو يمك على مود هاي المربعه، احفظها يمك وسوي اكسب لور من السهم على مود الفيديو ينتشر اكثر والناس توصل للناس اللي محتاجته. طبعا اول شيء تجيب 100 غرام ينسون، هن 4000 دينار ما يكلفك اكثر. 100 غرام ينسون، 100 غرام بابونج، 100 غرام زعتر، زين، 100 غرام النعناع، نعناع مطحون. واذا تجيبها من الخضره من السوق تجيب لك باقه تيبسها تطحنها بربع دينار، يعني صار ب 3000 وربع. هذني كلهن ينطحنن، تاخذ ملعقه من عندهن تضيفها على قلاص مي دافي، لا تفور على الطباخ، على مود لما تستفاد من المواد والزيوت الطياره اللي تاخذ قلاص الصبح على الريق، قلاص الظهر قبل الغداء، قلاص بالليل قبل العشاء. اذا ما قضت عليه بنفس اليوم راح تبين عندك صدرك يرتاح، راح تحس براحه مو طبيعيه بنفس اليوم. ثاني يوم الصبح راح تشوف نفسك اكو تغير. بس تبتعد عن البقوليات، العفو، تبتعد عن البهارات، تبتعد عن المخللات. خلي اكلك نظامك الغذائي صحي، حاول تشربه دافي هو هذا المشروب. راح تشوف نفسك شلون من اول يوم راح تشوفك اختلاف. ثاني يوم تقعد الصبح نفس صدرك مرتاح. جربوا هاي الطريقه وترحموا الي والوالديه والاخويه والبنت اخويا. ان شاء الله صحه وعافيه لكل متابعيني، الله يحفظكم. ولو ما دا اشوف دعم من عندكم، وارجو من كل اخوتي واصدقائي يشتركون بقناتي، قناه جديده باليوتيوب، خبير الاعشاب. خبير الاعشاب والراقي بالقران حمد العارف، موجوده باليوتيوب. سووا بالبحث خبير الاعشاب والراقي بالقران حمد العارف. ارجو من كل متابعيني يعرفون بانه اني مو روحاني، اني مو روحاني. من دا انطي رقيه، من دا انطي يعني هاي علاجات لا اكثر ولا اقل. من دا انطي مثلا تسهيل امر بيع البيت طلبوا من عندي، زين. انا اي شيء علاجات شغلات تفيد الناس انزلها. تحياتي لكل متابعيني بالاخص الداعمين الي. الف تحيه لكل متابعيني. ان شاء الله بعد شوي راح افتح بث، كونوا وياي على البث، راح تستفادون كثير. الله يحفظكم وتحيه، الف تحيه. وقف احتراما وارفع لك القبعه كل انسان يدعمني ويدعم هاي القناه. تحياتي لكم، الله يحفظكم، وشكرا جزيلا. اخوكم وخادمكم خبير الاعشاب حمد العارف.